Vlog. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ ايوا هاد النهار المهم راني غادي نصاوب ضفاري عند نوها، غنخليكم ال compte ديالها هنايا. بزاف ديال البنات كنتو شكرتوها لي في commentaire، وشفت الخدمة ديالها اللي دايرة حاطه في التيك توك، عجبتني بزاف، وراني غادي عندها درك. عندي rendez-vous معاها مع 3 ان شاء الله. يلا هو معايا نوريكم كيفاش كتخدم لي، كيفاش غادي تخدم لي الضفار. المهم غادي ندير الرجلين واليدين. المهم كملوا الفيديو تاع التالي. المهم البنات، ها هو وصلت للصالون، صالون دريم HB، جاي حدا كافي فينيس. غادي نخلي لكم la carte visite ديالهم هنايا. وهو الداخل كيفاش كاين الفوق والتحت. المهم هنايا البلاصة spéciale ديال manucure، pédicure، داكشي ديال les ongles. او بيدي كيفاش كانوا، اليد اليسريه كي كانت واليد اليمينية كي كانت، حالتهم حاله الصراحه. المهم بدات لي في الاول بالمانيكور وداكشي، ليمات ليا الضفار، بردتهم، و après دارت لي هكا، درت لهم واحد ال bain les ongles، و après بدات كتحيد ليا les cuticules. ما صورتش، سمحوا لها البنات، حقاش كتخدم، كانوا كتخدم لي بجوج يدين و voilà، ما كانش كان اللي يصورني. après بدات كتلصق ليا les faux ongles. الصراحة خدمتها متقونه و زعما انسانه طيبة وبشوشه وظريفه بزاف. صراحة انا كيعجبني الانسان اللي كيكون هكا كيخدم من قلبه وكل شيء. كنصحكم بصراحة تمشيو عندها. هذه راه لا ما partenariat ما اشهار ما حتى شي حاجه، انا غير شكروها لي بنات في les commentaires، شفت ال compte ديالها ومشيت عندها. وصراحة البنات اللي شكروها ليا في les commentaires والله ما كذبوا. وان شاء الله غادي نعاود نولي لهاد الصالون ندير حوايج اخرين. وبالنسبة les ongles، je pense que غادي ديما من غادي نجي المغرب، نجي لبركان، نبقى ديما نخدم عندها. Après بالنسبة les pieds، نفس تقريبا ال processus، غير زدت لي واحد زدت les masques. كان دارت les gommages وكل شيء ودارت les masques للرجل كيما راكم تشوفوا، و voilà ال résultat. Voilà البنات ال résultat، شي حاجة واعرة بزاف. شكرا بزاف اختي نوها، عذبتك معايا الصراحه. واحد الخدمة زعما الصراحة تبارك الله عليها، متقونه و زعما كدير داكشي من قلبها. زعما بنات بركان كنصحكم تمشيو عندها. Voilà، غادي نقلب الكاميرا ونوريكم ال résultat ديال الرجل واليدين كي جات. ايام الله طويلة بالهدى، الأعمار غيب المسعفة، واش قلبك محل معفة؟ هلا وهلا، را البحر وخيجك يصفى. الأعمار غيب المسعفة، واش قلبك محن معفة؟ هلا وهلا، را البحر وخيجك.